من العقيدة الصافية عند المسلمين أنهم يصفون الله تبارك وتعالى بما وصف به نفسه في كتابه وبما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم. لكن في دين الشيعة الإمام أعلى من الرب، فيقولون الإمام لا يوصف ولا يمكن أن يوصف لأنه لا يصل إليه عقل بشر، يعجز تفكير البشر عن الوصول إلى وصف الإمام، يعجز تفكير البشر أن يصلوا إلى وصف إمام، عياذا بالله. أو عرفنا الإمام بما هو الإمام لا يعرف، الإمام لا يمكن أن يوصف، الإمام لا يمكن أن يصل إليه عقل إنسان، لأن الإمام له من القابليات ومن الإمكانيات ما قد يعجز عنها تفكير الإنسان وعقله. أنا أتعجب من هذا الرجل ومن هذا الغلو الفادح، كيف لهذا الرجل وقد هلك قريبا؟ أتعجب كيف قابل ربه بهذه العقيدة الشركية الكفرية، نعوذ بالله من هذا. اعلم يا شيعة أنهم يكذبون عليك ويقولون لك أن الذي سيحاسبك في القبر الحسين، وعند السكرات سترى علي رضي الله عنهما، ويوم القيامة فاطمة تدخلك الجنة، ورب الكعبة يكذبون عليك، فانجو بنفسك من هؤلاء الدعاة على أبواب جهنم عمائم مزيفة.